طريقة نصب جديدة وغريبة، اوعى حد يضحك عليك بيها. هيكلمك واحد او واحدة او اي اكونت ايا كان هو ايه، ويقول لك ان في ثغرة ما او ثغرة ما موجودة في شركات الاتصالات، تحديدا خدمات الكاش. الثغرة دي عبارة عن 7000 جنيه او ما شابه. تمام، هتاخدهم انت وهو مش هياخد منك فلوس خالص خالص. الغلبان يعني مش هياخد منك فلوس نهائي. بس لما تنفذ الثغرة دي او لما تنفذ اللي هو هيقول لك عليه، هياخد نسبة بسيطة، يعني حسبة 10% بس. فانت ممكن تصدق كلامه وتقول ان هو شخص محترم وعارف طريقة هتساعدنا، والطريقة دي خيرية. ولاش اقول لك خيرية دي تبقى مين؟ ويا عيني هيجي لك 7000 جنيه كده على الترابيزة، هتديله 10%، يعني حسبة. انت مستني مني اقول لك احسبها انت يا عم مع نفسك؟ فلما هيجي ينفذ الطريقة علشان ينصب عليك، هيقول لك خد الكود ده حطه عندك على الموبايل، واول ما هتطلب الكود كل الفلوس اللي عندك في المحفظة دايركت هتتحول عنده هو. بس انت ساعة ما هتطلب الكود ده حرفيا حرفيا يعني حاجة، الفلوس اللي عندك كلها هتتحول له هو. ليه؟ لان الكود ده بيبقى مشترك بينك وبينه، يعني بمعنى اصح كده عملية استلام منك، عملية استلام منه ليك او منك ليه. هو في حاجة مربوطة هنا بتخليه ان هو يقدر ياخد الصلاحيات ان هو يخش على المحفظة عندك ويسحب منها اللي هو عاوزه. فانت كده يا معلم هتبقى رحت في الشلاحات. ويا ريت تشير الفيديو ده مع كل الناس، وتسيب لي رايك في الكومنتات تحت، وتديني اللايك علشان تدعمني، وتعجب بالصفحة طبعا يعني.